بصراحة واحد الصداع كان عندي في راسي وعنقي وكتافي والاسفل ديال الظهر ديالي وحتى رجليا كان معذبني الصراحة صراحه. ولكن بعد هاد الحصات اللي كنت ندير عند هاد الناس صراحة من اول حصة بانت النتيجه، يعني وليت كنحس بشوية الراحه، وليت كنحس بشويه، وليت تنعس بعدا بلا صداع. حيت عند بزاف الناس رجلي قبل لي الالم، ملي سكتي الالم مشيت تنبرا ما قدرت ما لقيت والو. ولكن عند هاد ال centre تبارك الله كلشي عندهم زوين وما كاين لا الام لا والو. هاد الوقت بالابار وهاد الشيء الانسان واخد عليه واحد الفكرة خايبة بانه كيضار وكذا، ولكن الحمد لله راه ما كاين لا الام لا حتى شي حاجه، بالعكس هما تيحيدوا الالام والحمد لله. شارع الأمير مولاي عبد الله، عرصة باطا، إقامة ميمون، محل رقم 28 بجانب حمام السلامة، مراكش جيليز. اتصل بينا دابا وخذ موعدك وخلي صحتك ترجع لطبيعتها بالطريقة الصينية.